في الاختيار الشخصي قبل ما نبدأ معاك سي خالد ونرجع بك للذكريات أهم وأسعد وأصعب يمكن الذكريات قبل كما بدينا بالمنتخب في الاختيار العام نحب نبدأ معاك بالمنتخب في الاختيار الشخصي هذا باسم العاطفة مش صور زادة اللي قاعدوا برشا هي تصويرة هبتها المعلق الجزائري حفيظ الدراجي على التويتر متاعه تغريدة عملت تغريدة على تويتر وحط صورة فيها اللاعب الياس الشتي هاي التصويرة قدامك الياس الشتي واقف وثلاثة لاعبين من المنتخب يعني طايحين وكتب محارب الصحراء مرة من هنا موجة نقد كبيرة بعد التصويرة ذي شيء اللي خلاه يفسخ ايه والمفروض هذه ما تتحطش وانا كي نسمو ساعة هما حاجة باللي زاد هذي هو كي تكلم كي ساعة نسمو في الجزيرة نتفرج فيه يوليو ساعة يحلل حتى في التكتيك الراجل ولا ساعات كان تسمعوا في الجزيرة يحكي على التكتيك وش بي ما لعبش هذا وش بي ما لعبش هذا ما يفهمش موش مخول لا موش مخول عليش اقولك حاجة انت شفته في فرنسا كي يبدأوا يعديوا في ماتش يبدأ واحد يعدي في الماتش معلق وينكسبير وينكسبير كوارجي غاديك في الجزيرة هو يحب يحكي كل شيء يحكي تكتيك يحكي كل شيء يحكي كي هب التصويرة هكا ما تجيش عيب ما تتفزكش اللي تتفز برشا عيب نحن وتزير أخوة معناها وتحط حاجة كيما هكا ما سبورتيف فقط هذاش تحب تقول لا هذاك خايف لا يعمل عليك تعليق ولا يعمل حاجة عليه تعليق لا عندي بيعمل عليه تعليق لا كان جاوبوا تو توصلوا الفيديو يهبط عليك خلي يوصل يهبط التعليق نتاع يهبط عليك تغريدة يغرد ولا على روحه باش نحكيو وصلنا للسرطاناج عادش معني خلي يعملوا ليها محب متعصب للنادي الافريقي خل تويتي هاو يقولوا مكشخ كنت خلي يقولوا شي يحب كنت هب تراجي من اللي يا ودي خلي يقولوا شي يحب بديت هب تراجي يا ودي خلي يقول اللي يقول يحب يقول هذا نحكي معاك وجماعة الكل بيعرفوني اي تسكن في باب سويقة نسكن باب سويقة ما قلت لهم يهودي في حارة المسلمين تحب النادي الافريقي ولا تكره التراجي؟ ما تنجمش كنت تحب النادي الافريقي كما تكره التراجي تكره التراجي ما يحبهم ما تحبش التراجي لدرجة قديه؟ ما عندك شي فكرة أكثر من المتصور أكثر من تتصور ليه مش في اسمه شوف يا روديما فما حاجة في الكورة في الكورة فما عبيد ما يفهموش فما عبيد ما يفهموش خاطر فما عبيد يدخلوا الكورة في لا في الكورة في الكورة نجمات اسبيرونس صحابي الجوارات باب سويقة حومتك ونعرفك الاسبيرونس حافية تل أبيب حب حافية تل أبيب تربح صافا أكثر شيء من هكا معناها خلطنا للآخر عاود لي حافية تل أبيب ضد الترجي حافية تل أبيب تربح كورة هاك وقفنا معناها ما غير ما غير ما تزيد تقعد تسهل وتحكي وتوجع في راسك تشامبيونز ليغ الاسبيرون ضد الاهلي شكون الاهلي شكون تحب اني شكون تحب من الاخر الاسبيرون ضد الاهلي شكون تشج تو انا نقول لك حافي ماني بالك عندك لا ما عندي شيء حتى شيء ترجي وليتوال فينال تشامبيونز ليغ ليتوال الكل الترجي كل الترجي به